السلام عليكم متابعينا الكرام. كيفية وقف السعال في 5 دقائق. ولكن قبل مشاهدة الفيديو أدعمونا بإعجاب لاستمرار هذه النوعية من الفيديوهات. السعال الدائم مؤلم ومجهد، ويمكن أن يكون سببه أي شيء، بداية من جفاف الحلق إلى سيولة الجيوب الأنفية أو الربو. يمكن مفتاح السر في التغلب على السعال بسرعة في اختيار الحل الأمثل لنوع السعال. الحفاظ على الترطيب هو خط الدفاع الأول أمام السعال، تماما مثل جميع الأمراض. إذا كان سبب السعال هو جفاف الحلق، فإن الحصول على القليل من الترطيب هو كل ما تحتاجه، حتى وإن كان سبب السعال شيئا آخر. فإن شرب الكثير من السوائل ليس فكرة سيئة على الإطلاق. إذا كان الحلق متهيجا بسبب السعال، فتجنب جميع المشروبات التي قد تتسبب في تهيجه أكثر، مثل العصائر الحمضية كعصير البرتقال. كن حذرا عند شرب الألبان أيضا، فبينما تنتشر فكرة أن الحليب يجعل المخاط يزيد، فإنه في الحقيقة، وخصوصا الحليب كامل الدسم، يغطي الحلق ويجعلك تشعر كما لو أنه يوجد المزيد من البلغم. من ناحية أخرى، إذا كان سبب السعال هو التهيج أو الجفاف، فإن منتجات الألبان الباردة قد تكون مهدئة. قد تكون السوائل الدافئة أكثر كفاءة عن الباردة، أو حتى السوائل في درجة حرارة الغرفة لأنواع معينة، مثل تلك الناتجة عن الاحتقان. سواء كان المفضل بالنسبة لك شاي الأعشاب مع العسل، أو الماء الساخن فقط مع الليمون، فإنه طبقا لكبير المسؤولين الطبيين عن أقسام الرئة في أمريكا، أي سائل دافئ سيساعد على إزالة المخاط من الشعب الهوائية. يمكن إما الغرغرة بالماء المالح، أو استعمال محلول رذاذ الأنف لمساعدتك على قتل الفيروس أو البكتيريا المسببة لسيلان خلف الأنف وبالتالي السعال، وإعطاؤك فترة من الراحة على المدى القصير عن طريق تنظيف الحلق من المخاط. تفترض الحكمة التقليدية أن البخار الناتج من الاستحمام أو المرطب قد يساعد على التغلب على السعال. مع ذلك، فإن هذا الحل فقط في حالات السعال بسبب جفاف الهواء. فبينما تهدف أغلب تمارين التنفس إلى الحالات المزمنة مثل أمراض الانسداد الرئوي المزمن، فقد يمكن استخدامها من قبل أي شخص يعاني من السعال. يمكنك تجربة التحكم في السعال أو التنفس بشفاه شبه مغلقة. من بين التقنيات الأخرى، على سبيل المثال، ستبدأ في تقنية الشفاة شبه المغلقة بأخذ نفس عميق عبر الأنف والعد حتى 2، ثم قم بالزفير حتى العدد إلى 4 أثناء تضييق الفم كأنك على وشك التصفير. تجمع أدوية السعال غالبا عنصرين: مضادات البلغم، والذي يقوم بتفكيك المخاط، ومهدئ يقوم بمنع رد الفعل عبر السعال. ابحث عن البيانات لاختيار أفضلهم لنوع السعال. إن أعجبكم الفيديو اشتركوا في القناة دعما لنا. لا تنسى مشاركة الفيديو حتى يستفيد كل مسلم مع قناة اعرف دينك.